يلا تعال يا يبا جد مو عارف شبشب شو شبشب هذا الاستقبالي عشان نشوف لنا غرفة نقعد بيها يلا يلا تعال ولا كل حد تعال السلام عليكم بدنا غرفة 17 كم غرفة يعني 3 أشخاص شو بدنا نقعد أخوة شو بدنا نقعد على السطح يعني أنا ترى والله قبل هاي مش مبينة بس إذا ظل جوزي يعني راكب راسه بجوز نظل عايشين عندكم طول العمر بجوز الرحم بشارع البيتزا والله وصفوا لي إياه قالوا لي أحلى فندق بالمملكة يعني جوزي ما هو مش بداري وفكر رايح عند دارين قال شو بداري فندق الرحم هون يلا انطيني الكرت يلا بدنا هذا المفتاح الغاز كان يلا بدنا نروح ننام نريح والله اذا برن علي والله نعدم اذا برن علي ما يقول لي روحي وفكرني عند دارين عرفت شني هون انت حديقه الرحل بالعقبه عشان يم المشوار يجي من الشمال للجنوب يجي مشي ما يقطع ذلك يوم يلا يما يلا بدي اطلع اتحمم هسه هاي صفنة نار يما هاي تعال هاي يا صاصا مين منصور؟ مش صاصا ايه يا صاصا ولك شو صرصور كيف شنطتي وانا الفندق مرتبها مش صرصور يما الصرصور هذا بيطلع فوق بينزل لتحت يعني كمان ولا تريد شمال انت وين؟ لا تحرق هذا راقي الفندق يعني اكبس هيك هذا شو هذا؟ اي شيء يا حبيبي 6 دقيقة والله يا والله عشتي وشفتي يا بتاعت والله نزلت بفندق الرعد بالعقبة وبس يجي هيا يلا استعجل فتح يلا فوتي يما ولك فوتي انا شغال على رجلي ايوه يلا اكبس على الساعة وشو بتحط لها شو هاي؟ هاي بتفتح الباب فوتوا بسم الله الرحمن الرحيم وبعدين شو بتخوف بدي اضرب دش حمام بس كأنه في منخفض جاي على الطريق يعني غيمت هي ما تعرفي اني انا يوم استويت من النوم ازرق لي فزرق هذا تعرف هو زعل ابوك من وراك انت اشتغل يقطع ابوك ايوه يعني طويل كثير طيب طويل ولا قصير شو هالطريق شو يعني؟ هسه شو بدنا نسوي؟ والله بدي دراما يلا قوم خلينا ننام قوم يا حبيبي عايزين نلعب هو باللعب يلا يا حبيبتي يلا ايوه نطلق ولا بس اجري ولا خلاص اهدي يا مريض خلاص اقعدوا يا
ريسبشن. صاحبي كيف حالك حبيبي؟ بدي شو اسمه بدنا شو اسمه شاورما. ما فيش شاورما؟ في وجبة فطور؟ بكرة الصبح. طب أنا جوعان يعني. في كنافة عندكم؟ مبرومة ولا شقف؟ طيب خلص بسلك لي بكيس شيبس. أنا بكرة بنفطر الصبح. عض السلك الولد من الجوع ولا كقعد. طيب ماشي. يا خالتي بدي كمان منشفة، بدي حمل الأولاد. منشفة. والله الفندق بجنن والله مرتاحين. والله الحمد لله مرتاحين. يلا سلامات. هذا خذ رجع التليفون. اسمع استنى خلاص بدناش نتقل عليه يعني كمان إذا كان حبيبك حصل له كله. يا باي ما أحلى الهوايات يا يما، ما أحلى الهوايات. بفندق الرعد بتشوف شط البحر. نزلت وكلت أجي لك نظرة من الشباك. السوق قدامك، كل العقبة قدامك، شط البحر مبين، الهواء النقي، السوق كله مبين. ولا بس تفتح الشباك على كل الغرف. اسمع بعدين لا تنساش كمان النظافة. وقت تطلع الارض، تطلع القزاز، تطلع كل اشي نظيف عندهم يا يمه. الغرف كلها مكيف، الصيف وشتاء. الحمامات، وشو بدي اشرح لك عن الحمامات؟ اهم اشي الواحد انه يرتاح بفندقه بداره. بس لقيت الحمام مشوار. مشوار تبع الشعر. في عندهم سشوار يحطوا لك صابون من ارقى انواع الصوابون، شامبو من ارقى انواع الشامبوهات، وكل المناشف يعني بس تحطها على الجسم هيك خلص اعتبر حالك طالع ناشف. كله عندهم مرتب وخدمات. بعدين يا يما الخدمات روح تحمم يما. روح اتحمم والبنجرة. هذا ما بيعرفوا الحمام قال عنده فندق الرعد. ماما في دكانة بالثلاجة. شو الدكانة ولا؟ استني، لا هاي مش دكانة يما، هاي بحطوا فيها الشوكولاتات عشان الواحد إذا حب يعني يقوم بالليل جاع فجأة إذا له حبة تكتاك، حبة باونتي، حبة سلخة، حبة معرف. ولا كيف يعني فندق الرعد بحافظ على الزباين وبدللهم. ولا تعالوا هسه خلينا نروح نقعد بهاللوب شوي ونريح. يما شو هاي اللوب الببجي يعني؟ نروح ببجي. هسه بتشوف اللوبي. امشي اطلعوا لوبي يا مية محلى الرواقة. اسمع عليك هي محلى الرواقة يما، شايفة؟ زي كركعة الدار عندنا. لو تشوف ابوك لحاله هذا نوري بنبقى فنادق زي هيك. بعدين فندق الرعد 3 نجوم، وكل نجمة أحلى من الثانية. نجمة بتبرق برق. في العقبة بشارع البيتزا، شارع السعادة. والله أحلى رواقة هاي. نضل هون احنا؟ ولك يا ريت نضل عايشين هون طول العمر، يا ريت. هذا طالع له يعيش هون يقعد طول العمر بفندق الرعد. ولا والله في 100 واحد بتمنى يضل عايش بفندق الرعد. برن التلفون. مين المنحوس اللي برد علي؟ مين اللي بده؟ هذا ابوي. الو. لا مش عند دار اهلي. مش عند دار اهلي. عند دار اهلي اللي بالعقبة. كيف؟ الزعلان برضى؟ والله طول عمري ما راح ارضى عنك. غضبان عليك من هون ليوم
ولا شفت يوم مليح معك. والله ليلة بفندق الرعد بتسوي حياتك وبتسوي واهلك كلهم. والله. نعم امك. هاي الولاد حتى مكيفين بتسبحوا وباكلوا وبيشربوا. والله هينا بفندق الرعد ماكلين شاربين نايمين. والله بوفيه مفتوح الصبح بنروح بنفطر. والله المرقديلا واللبنة والحمص والمخلل وعصير وحليب طبيعي. بتجيب لنا حليب بودرة انت؟ لا بنطلع درجة بننزل درجة. في صرصور عندهم. أصلصير منصور أصلصير عندهم. والله ولا بتغلب على الكهرباء بس كبسة انت على الرابع. مش راجعة والله تحط شو اسمه. والله بالبيت جاهز تجيب لي ما برجع عندك. يقطعك ويقطع عيشتك. بده شو يجي؟ ينقص علينا؟ والله تلوث العقبة كلها دبكي. لا تيجيش. خلص يلا روح يا زلمة. الله شوف الكناف المبرومة. وشقف. ابى تشوف الشاورما. ناكل نشرب ماكلين شاربين. والله حتى يعني إدارة الفندق قاعدين بتهاونوا معانا. والله راعونا على الآخر. والله شكلي بدي أضل مقيمة عندي. النفقة اللي بدي أخذها منك بدفعها لها. كيف أي والله الأولاد فتح وجههم. تفرج شوف والله كبروا. أنا والله مبسوط. والله بدونك طول ما أنت بعيد عني أنا مبسوط. يلا روح يا زلمة. شفناك فوق وشفناك تحت. روح ينكد عليك. يوم بعد التجربة فندق الرعد أحلى فندق. معانا يلا وين اختك؟ خلينا نلعب الناس شوي. ولا ايوه نطلع تكيفوا بفندق الرعد كيفوا. يلا احلى ايام حياتي. يلا روح. أنا من العقبة يا عيوني من فوق القارب شوفوني. اللي ما زار فندق الرعد ولا كأنه رايح على العقبة. فندق العقبة شارع البيتزا اللي هو شارع السعادة. هاتف أرضي 03 201 8686. موبايل 0799 65 222 5. فاكس 03 201 8687.